جناب المطران الدكتور منير حماميس، رئيس الكنيسة الأسقفية في مصر والقدس والقرن الأفريقي. بداية صف معلش لنا. أصلح اتفضل. علشان في حتة كده لما بنقول رئيس الكنيسة أنا في رأيي إن رئيس الكنيسة ورأس الكنيسة هو المسيح، سليم. ببقى مش مستريح للقب رئيس الكنيسة. تمام. لكن أنا رئيس أساقفة الكنيسة. تمام. مش رئيس الكنيسة. تمام. الكنيسة فوق الكل سليم. لأنها كنيسة المسيح، أنا خدام الكنيسة. سليم. لكن بالنسبة رئيس أساقفة الكنيسة في القدس والشرق الأوسط. تمام. وبروشية مصر أنا برضو مطران وبروشية مصر اللي هي مصر وشمال أفريقيا والقرن الأفريقي. تمام. صف لنا الوضع الراهن في مصر في المنظور. من الناحية الكنسية ولا من ناحية الدولة؟ من ناحية مصر الوطن، مصر الدولة. ومن ناحية مصر الكنائس والكنيسة. من ناحية مصر الدولة الحقيقة مصر اجتازت ظروف في غاية الصعوبة من 2011 لحد 30 يونيو 2013. وأنا أعتقد لولا الحضارة الكبيرة للبلد لمصر كان الثلاث سنوات دي كانت قضت على جوانب كتيرة جدا من الحياة في مصر وعلى كل ما يميز مصر. لكن لولا الحضارة الدفينة في هذه البلد اللي بيبلغ عمرها 7000 سنة هي اللي يعني استطاعت أن تمسك بمصر وتقيمها وتساعدها أن تجتاز هذه السنوات الصعبة المؤلمة التي تميزت بالعنف والدماء وسفك الدماء. لكن بنعمة إلهية، وأنا بقول بنعمة إلهية، اجتازت مصر وخرجت من الكبوة اللي عدت فيها في بداية من 30 يونيو 2013. وأنا لا أثني ولا أعرف الإطراء، لكن أنحني تقديرا للجيش المصري اللي كان حريصا على حماية مصر وحماية شعبها وحماية رغبة الشعب في أنه يسير في الطريق اللي بيختاره لنفسه. وده كان في 30/6/2013. فكان في إرادة شعبية قوية جدا بترفض الإقصاء وبترفض التمييز وبترغب في عودة مصر لمصر الحضارة ومصر الديمقراطية ومصر السامحة. والجيش لقى إنه 33 مليون نزلوا في الشارع وأعلنوا عن هذه الإرادة وهذه الرغبة، فالجيش لم يجد أي سبيل إلا أن يدعم إرادة الشعب. ودي حاجة رائعة وعظيمة وقلما تحدث في شعوب الأرض. يعني الشعب المصري خاصة ونحن نتذكر في الوقت الحالي ثورة 23 يونيو وكيف كانت ثورة بيضاء بالكامل. يطلب من الملك أن يخرج ويخرج الملك ويأخذ كل ما يملك وينطلق ويتم وداع الملك بطريقة حضارية للغاية.
ويضرب له الطلقات وينطلق في وداع رسمي، ويفرح الشعب بثورته بتبديل الملكية إلى جمهورية دون نقطة من الدماء. فدي حاجة لا يصدقها الكثير من الأصدقاء في أنحاء العالم، أن مصر اجتازت بهذه الطريقة، وكانت على وشك أن يتم ذلك في 25 يناير، أنه إصرار الشعب ووقفته غير الحكم دون إراقة دماء. لكن بعد كده لما اختطفت هذه الثورة بقى في دماء كثير. مصر في مرحلة التعافي. من الواضح أن الدولة تخطط لنقل مصر إلى مصر الحضارية، مصر الحضارة، مصر التقدم، مصر الديمقراطية مرة تانية، في وقت لا تعبأ فيه بما تقوله بعض الدول الغربية عن ما يحدث في مصر. هي تستمر وتخطط، وأمامنا مشروع زي مشروع قناة السويس الجديد، والمشروع الاقتصادي اللي اتعمل في شرم الشيخ. فمصر تسير بخطى بنعمة الله ستخرجها من الأزمة الاقتصادية اللي بتعاني حاليا بتخطيط رائع. والشعب أصبح واعي جدا لمن يحب مصر ومن يريد أن تسقط مصر، لمن يحب السلام ومن يحب الإرهاب والدماء. فالشعب أصبح من الأحداث اللي حصلت دي كلها ابتدى يوعى لمن هو الصادق ومن يقول الحق ومن كان يريد لمصر الدمار من خلال الأحداث الإرهابية اللي احنا شفناها. ومع ذلك مصر أصبحت أكثر أمنا. أهلا أسيس هاني. مصر أصبحت أكثر أمنا وأمانا. مصر أصبحت أكثر أمنا وأمانا، وإن كان الطريق ما زال طويل، لأن الحرب ضد الإرهاب ليست حرب عسكرية أو بوليسية أو فيها القوة، لكن هي حرب فكرية أيضا. ففي الجانب الفكري الموجود المازال عالق في بعض الأذهان، وده يحتاج وقت طويل، ويحتاج تعليم وتغيير فكر، والفكر لا يتغير بين يوم وليلة. الفكر يجب أن يواجه بالفكر. حاليا الإجراءات الأمنية اللي تاخدها الدولة سواء من خلال الشرطة أو الجيش هي بتقي مصر من هجمات تشن وهجمات تعد لأن تشن على مصر. لكن هناك أجيال تشبعت بأفكار متطرفة ومتعصبة. هذه الأجيال تحتاج
أن تصحح فكره. دي فعلا دعوة الرئيس السيسي، دعوة عميقة جدا. ف هو في آخر مرة تقابلنا معه في ليلة القدر، الاحتفال بليلة القدر، قال إنه مكافحة الإرهاب ليس مسؤولية الأزهر فقط، لكن مسؤولية رجال الفكر ورجال الإعلام والشعب المصري ككل. لأنه الفكر المتطرف الذي لا يقبل الآخر تخلل واخترق عقول ناس كثير. الناس دي اللي أحيانا بيتطوعوا في صفوف داعش وبيستخدموا كأداة للعمليات الإرهابية في مصر. وإحنا كمصريين لا نحب الدماء ولا نحب العنف بطبيعتنا كمصريين، سواء كنا مسيحيين أو مسلمين. العنف والدماء مش في قاموس الشعب المصري أبدا. فهذه الأفكار الغريبة التي استطاعت أن تصل وتخترق بعض فكر من فكر الشباب المصري يحتاج إلى وقت طويل للعلاج. والعلاج يبدأ في تطوير التعليم. خط عريض. أنا في الوقت الذي أثني على الخطوات التي يتخذها الرئيس السيسي والحكومة المصرية في تحسين وتطوير وتنمية الاقتصاد المصري، أتمنى أنه يضع في الاعتبار أولوية تطوير التعليم وتنمية التعليم. لأن منظومة التعليم تحتاج أن تنتقل من الطالب الذي يسقى العلم بمعلقة لكي يجيب يوم الامتحان، إلى طالب يتعلم كيف يبحث وكيف ينمي فكره وكيف يتعرف على أفكار الباقين في العالم كله. من مرحلة التلقين إلى مرحلة الإبداع. من مرحلة التلقين إلى مرحلة critical thinking، التفكير النقدي. ده اللي احنا محتاجينه. يعني الطفل يطلع من الأول يتساءل ويبحث وينقد ويكون خلاق، مش مجرد الامتحان عنده النقطة والدرجات. عنده النقطة دي جناب المدران يستوقفنا بعض الأمور داخل المناهج التعليمية. لدينا داخل المناهج التعليمية أفكار تكاد تحض على الآخر، لا تدفع الآخر للقبول بل للرفض ونبذ الآخر. هناك بعض الفروض على الطلاب من حفظ بعض الآيات القرآنية في دون الجانب الآخر. هناك حصص مخصصة للدين يفصل فيها ما بين المسلم والمسيحي، مما يؤدي لأثر سلبي على الأطفال. كيف ترى أن يتم وأد هذه الأمور في بوتقة واحدة للخروج بطفل مصري وطني متدين بعيدا عن التطرف؟ أنا كمسيحي تعلمت في المدارس المصرية الحكومية، أقدر تماما ما تعلمت عن الحضارة الإسلامية، وأشعر أنني أفضل من غيري في تعلم الحضارة الإسلامية وعطاء الحضارة الإسلامية لي أنا شخصيا كمواطن مصري.
لكن على الجانب الآخر لا يوجد ما يكفي لتعليم باقي الطلاب عن عطاء الحضارة القبطية المسيحية، وكيف أثرى الأقباط الحياة الاجتماعية والحياة الفنية والحياة الثقافية في مصر، كيف ساهم الأقباط في السياسة، وكيف تبوأ بعض منهم مناصب عليا ومواقفهم الوطنية زي مكرم عبيد وبطرس الثاني وهؤلاء جميعا من عطاء. فهناك نوع من الإغفال دور الحضارة القبطية والمسيحية في صنع الإنسان المصري، مع العلم أن الإنسان المصري هو إنسان ذابت فيه مجموعة من الحضارات: الحضارة المصرية القديمة، الحضارة القبطية، والحضارة الإسلامية والرومانية واليونانية. كلنا في هذا نتميز بالخلفية. فأنا أعتقد أنه من الناحية التاريخية كل طالب سواء كان مصري أو مسيحي عليه أن يتعلم ويدرس ويعرف تكوينه الشخصي الذي يعود إلى هذه الحضارات كلها. دي أول حاجة. الحاجة الثانية إنه فكرة قبول الفكر الآخر وقبول التنوع والمشروعات المشتركة اللي ممكن يعملها الطلاب دي مش موجودة الحقيقة. إنه الطلاب المسيحيين والمسلمين في بعض الحصص المفروض إنهم يشتركوا مع بعض، لأن في قيم مشتركة كتير، ومفروض من ضمن حصص الدين إنهم يخرجوا والطلبة المسيحيين والمسلمين يزوروا المساجد، يزوروا الكنائس، ويعرفوا عن الآخر في جزء من حياتنا المصرية، المصري الأصيل. بالضبط. لكن لا يوجد كذا. احنا عملنا تجربة لمدة سنة بين طلاب المدارس المسيحيين والمسلمين، وكانت تجربة في غاية الروعة، وكان لها نتائج مبهرة شديدة. وعملنا هذه التجربة بالتعاون مع الأزهر الشريف، وهي مشروع سمي مع النزرع شجرة من الأمل، تنمية ثقافة قبول الآخر والحوار بين طلاب المدارس من المرحلة الابتدائية والإعدادية والثانوية. قامت الأزهر والكنيسة في تعليم المدرسين. ده من خلال بيت العيلة؟ لا، ده قبل إنشاء بيت العيلة تقريبا سنة 2008. وإحنا علمنا المدرسين إزاي يقوموا بالبرنامج ده، برنامج يساعدوا الطلبة إن هم يعملوا أعمال فنية مشتركة فيها القيم الروحية اللي بتنادي بيها الأديان، إن هم يقوموا بزيارات مشتركة لأماكن إسلامية وأماكن مسيحية، وإن هم يجوا يحطوا انطباعهم عن بعض في كتب وكتابات. وبعد عام حضرنا من الأزهر ومن الكنيسة واستمعنا للأطفال. وكان الأطفال الحكم. واستمعنا للأطفال، فكانت المفاجأة أن الأطفال يعني عبروا عن مدى
استفادته من هذا المشروع في معرفة الآخر وحب الآخر، وكيف أنهم يستطيعوا مع بعض أن يصنعوا حضارة جديدة لمصر. نحن التجربة دي بعض الدول الأوروبية عرفت عنها، للأسف الشديد لم يسلط عليها الضوء إلا من خلال يمكن جريدة أو اثنين فقط. لكن في الخارج قالوا نحن نريد أن نفعل هذه التجربة في البلاد الغربية، برضو ما بين الأطفال المسلمين والغير المسلمين، عشان يتعلموا ازاي يتقبلوا الآخر. فأنا أعتقد أنه يوجد مساحة في المناهج لمشاريع مماثلة تساعد الأطفال على التفكير الخلاق والنقدي وقبول الآخر، مع حذف أو تعديل أو تنقيح المناهج من الأفكار أو الأمور المغلوطة التي تدعو لنبذ الآخر. أكيد. ده دور الدولة، ده دور التربية والتعليم، ده دور التربية والتعليم. وده أنا أعتقد إنه التحرك في الجانب التعليمي مهم جدا، وأنا بنادي الرئيس السيسي بثورة في التعليم. ثورة في التعليم. التعليم الحالي يحتاج إلى ثورة وتغيير حتى نحصل على أجيال تستطيع أن تساعد مصر في استعادة مكانتها الحضارية بين دول العالم. مش ممكن ده يحصل إلا كده. بعد أن دكت اليابان بقنبلة هيروشيما وناجازاكي ودمرت تماما، حتى أنهم كانوا يستخدموا البامبو في توصيل المياه من مكان لمكان. اهتمت اليابان بأمرين فقط لا غير، بالمياه والتعليم. المياه عشان الحياة، والتعليم عشان الحضارة. بالمياه والتعليم، لأن التعليم هو مفتاح التنمية. التعليم هو مفتاح التنمية. لن تتحقق التنمية الاقتصادية ولن تتحقق التنمية الاجتماعية بدون الأساس، قواعد الأساس اللي يبنى عليها كل شيء، وهو التعليم والفكر والثقافة. فبدون التعليم مش ممكن أبدا مصر تتطور وتتقدم. حلو جدا إن الرئيس السيسي عامل ثورة اقتصادية دلوقتي، وعمال يدفع بمصر اقتصاديا، ونحن نشهد لهذا، لكن يجب أن يكون مرافقا لهذه الثورة ثورة أخرى في التعليم. ثورة تعليمية مع الثورة الاقتصادية. طيب جناب المطران، البلاد في غيبة البرلمان، هناك حالة فراغ تشريعي أسند للرئيس أو ألزم الرئيس بأنه يتحمل عبء مجلس النواب في إصدار تشريعات وقوانين، وفي المقابل هناك اتهامات تواجه الرئيس بأنه يريد أن يستحوذ على مقاليد السلطة في مصر وما إلى ذلك، وفق لما يدعم بعض التيارات الراديكالية. تعليق حضرتك على غياب البرلمان في مصر وأثره على البلاد؟ خريطة الطريق تشمل
الانتخابات البرلمانية، ولا يمكن اتهام الدولة في أو الرئيس إنه لا يرغب في وجود البرلمان، لأنه اتهم من قبل بتعجل إصدار كل الأمور اللي بيها تبتدي الانتخابات. يعني لما ابتدوا قوانين انتخابات مجلس الشعب والناس اعترضت عليها، كان في اتهامات بأن الدولة متعجلة، فلا يجوز اتهام الدولة بأنها متعجلة وإنها متباطئة في نفس الوقت، اللي هو حالة التناقض. فالدولة تريد مجلس أو مجلس شعب أو برلمان لسبب هام جدا، إنه صورة مصر في الخارج تعتمد على وجود برلمان. وإذا كنا نقول أن مصر دولة ديمقراطية، لابد أن يكون هناك من يمثل الشعب في صنع القرار. فأنا ليس لدي أي شك أن الرئيس السيسي والحكومة تريدان وجود برلمان في أقرب وقت، ونحن نثق أن سيكون لمصر برلمان قبل نهاية هذا العام، يعني في مدى شهور قليلة.